ما زبطت معاكي. اليوم عيد ميلادي. عارفة. شوفي حبيبتي، احنا كل يوم ممكن نتولد من جديد. بعدين انا مره مبسوطه ان انا عرفت ان انا عندي بنت قويه زيك. ماما انا اصلا اسمعيني، هتكلم معاكي كلام ممكن اول مره اتكلم. انا ما كنت بصير دكتوره، ما كان في بالي انه انا ادرس طب، اعيش حياتي في ممرات المستشفى بين المرضى غرف العمليات. يمكن كان نفسي أصير أستاذة. لا والله، ما كان نفسي أكمل أصلا. كنت بتخرج من الثانوي وأجلس جنب ستك. أمي مرة كانت تحبني، كانت دايما تقول لي مالك إلا شهادتك، لازم تكملي. أبوك لا سمح الله لو صار له شيء، أخوانك راح يندموك على اليوم اللي تولدت فيه. أنا مالي ذنب، بس أنا كنت عارفة أن أنا اللي حدفع الثمن. طبعاً ثمن جدك تزور ستك على أمه. شوفي أنا كنت عارفة أن أنا اللي حدفع الثمن، مع أنه أنا مالي ذنب. الليلة اللي توفت فيها ستك، رحت غرفتها، جلست على سريرها، صرت أتكلم معاها، سألتها قلت لها شوريني إيش أسوي. هي الوحيدة اللي كانت تنصحني وتخاف علي. طبعا أنا في ذاك الزمن، في ذاك العمر، كنت أحس كل شيء تقول لي هو غلط. بس كبرت، احتجت إن أتكون موجودة. ماما طب خليني أحاول، أنا ممكن معاك يكون غلط، بس خليني أكتشف ذا الشيء بنفسي. تمام، موافقة، بس بشرط. كنت حاسة. بطل تبرطمي على طول، تدرسي كويس وتجيبي لي معدل عالي، وليكي مني اني حسمعك، ممكن تغيري رايي. ده ايش اسميه؟ مماطله في الوقت؟ انا عمري كذبت عليكي؟ عمري وعدتك واخلفت؟ ماما انت ما جيتي تتكلمي؟ طبعا بنت. طب ايش اسوي عشان اخليكي تصدقيني انا خلاص مصدقتك؟ تاكلي من الكيك. يس، اصلا مره حلوه، انا من اول نفسي اني اكلها.